الله يخليك. لا لا اخوي نحي. مراجعه ذاك لا. القسم وذيك العتبة روحي لها. لا لا ما مبلغين خاله. والله منتسبين مبلغين. ما قلت لك انا هاتي لا منتسبين ما يدنا والله العظيم بالطابوقه، والله العظيم بالطابوقه. خلي يقطعها منك ويفتحها. ايه ما بيهم خير، والله ما بيكم خير، والله ما بيكم خير. حلال هذا مو وظيفة حلال، تدرون مو وظيفة حلال هذا، والله العظيم مو وظيفة حلال، ولا تمشون بها حلال، ولا تاكلون عيشتكم حلال، ما دومكم تغصبون المسلم اللي ما قاعد شيء، ما مسوي شيء، ما مسوي شيء، معتدين عليكم، قاعدين بحلالكم، حلال دولة. قولوا لي يا قاعدين بحلال دولة احنا؟ ليش انت قاعد تطلق قطعة الكهرباء مالتكم؟ مو مالت الدولة هي الكهرباء، مالت الواحد، مو مالت العتبة هي. شو صرتوا افتراء تفترون على العالم؟ اراجع العتبة، ارجع العتبة، العتبة هاي ام التوقيع. ها الكل فساد؟ لا تفتحون عليكم بواب والله العظيم ما تنسد. ما قبل الحسين هيك. هذا بيت ماي. لا لا منفذ، منفذ علينا، تقطع علينا الماي، تقطع علينا الماي ليش؟